على غفلة منها وقفت جوارها، أريد قطاري وهي تبغي قطارها، وكنت وحيدا حين كانت قبيلة تكفكف بالكفين شعرا أحارها، تباغتها عين انتباها وخلسة، وفي القلب ما يملي علي حوارها. أم النجد لم تنبس، ولكن كأنها ببسمتها قالت فديت اصفرارها، فأومأت أن أهلا وسهلا ومرحبا بمن أظهرت منها العيون ديارها. الله. قتيلك حمصي الولادة والهوى، ولما يزل للخالدية جارها، أعيش على الآمال والشوق والأسى، وفي داخل الأحلام توقد نارها. أنا أشرب شيئا، ثم مقهى قريبة، وأشرت أن سيري خشيت اعتذارها. غريبين كنا في بلاد غريبة، نطارد دنيا لا نطيق انتظارها. غريبين كنا في بلاد غريبة، نطارد دنيا لا نطيق انتظارها، بأعيننا خوف الحياة وأمنها، وطيف بلاد قد شهدنا احتضارها. يا الله. أيا جارة المنفى سئمنا حياتنا، وقد تسأم الأم العجوز صغارها. يا الله. فكم أظهرت نفس رضاها بدمعة، وخارت نفوس وهي تبدي انتصارها. على رسلك المقهى هنا، فتفضلي سأسقيك موكا تدمنين مرارها. فقالت كلاما لست مقتنعا به، وبالرغم من هذا كرهت اختصارها. أفيضي علينا بالحديث وأكثري وردي على الروح اليباب اخضرارها. أفيضي علينا بالحديث، أفيضي علينا بالحديث وأكثري وردي على الروح اليباب اخضرارها. فلو لم يقل ربي وما هم سألته تحمل أوزار حملت ونارها. أنا يا ابنة الأعراب لست بعابر لأبقى في أنا يا ابنة الأعراب لست بعابر لأبقى ثلاثا فيك أرجو اندثارها. أنا ضيف هذا الوجه أنتظر القرى حياة ليلها ونهارها. صديقين صرنا بعد فنجان قهوة، الله. فعن روحك البيضاء ألقي خمارها، وهدي جدار الخوف بين عيوننا، كما قبلنا برلين هدت جدارها. يا الله. بقينا جلوسا نحو 10 دقائق سلبت بها منها علي اقتدارها، إلى أن أتى ما قد نسينا انتظاره، قطار لعين رد عنها وقارها. نظرت لها حين استدارت وودعت، وقلت وقد مالت وهزت سوارها. فديتك من أنثى تذل ببينها عزيزا، وإن فرت إليه أجارها.